مرحبا بالجميع في قناة لا سيونس الحصة لتعلم اللغة الفرنسية من البداية إلى الاحتراف. اليوم غادي نشوفوا لو سون اوي. لو سون هو الصوت، يعني شنو غادي نسمعوا اوي، والكتابة ديال هذا الصوت في اللغة الفرنسية هي او جي اوي. لكن كنشوفوا يعني كيفاش نكتبوه في الحقيقة. كتكتب بجوج ديال الكتابات مختلفة. اول كتابة او اي ال اوي، والكتابة الثانية او اي ال بحال الكتابة الأولى، كنزيدو فقط ال وحدة أخرى و اوي لو سون اوي. نمروا الآن لقراءة بعض لي سيلاب. فهنا قسمت الطابلو، هنا عندنا كلكو سيلاب ب او اي ال يعني الكتابة الأولى، وهنا عندنا او اي دوز ال الكتابة الثانية. نقراو دابا لي سيلاب. بي اوي، بوي، فكنسمعو اوي بوي. ار اوي، غوي. جي اوي، جوي. بي اوي، بوي. اف اوي، فوي. جي اوي، ردوا البال، هذه جي وهذه جي اوي، غوي. هذه جوي وهذه غوي. بوي، غوي، جوي، بوي، فوي، غوي. بوي، غوي، فوي، جوي، بوي. نمروا الآن لهاد الكتابة او اي دوز ال اوي. اوي، بلوي. هادي لا لتر بي مع ال، بل مع اوي، بلوي. سأل، كل اوي، كلوي. كخ، سأر، كروي. كخ مع اوي، كروي. بل، بي و ال، بل مع اوي، بلوي. تي مع ار، تخ مع اوي، تروي. واخيرا في اوي، فوي. بلوي، كلوي، كروي، بلوي، تروي، فوي. بوي، بوي، بلوي، كلوي، فوي، كروي، جوي، بلوي. نمروا الآن لقراءة بعض الكلمات اللي فيهم لو سون اوي. كنشوفوا اوي او اي ال. فهاد الكتابة الأولى كتكتب بالنسبة للماسكولين المذكر، والكتابة الثانية او اي دوز ال تنكتبوها بالنسبة للفيمينين المؤنث، فحال دروس سابقة، فحال دروس اللي شفناهم من قبل. الناس اللي متبعيني عارفين، غادي يكونوا عارفين ولا فهموا هاد القاعدة ديال ملي كنضيفوا ال فحال تقولوا علامة التأنيث. فالكتابة الأولى ديال الماسكولين والكتابة الثانية ديال الفيمينين. ناخذ مثال في الماسكولين. لو فنوي، هو البسباس. لو فنوي سيت ان نون ماسكولين، يعني اسم في المذكر. لو كنستعملوها بالنسبه، لو هي اداه التعريف، كنستعملوها بالنسبه للاسماء المذكره، ولا هي اللي كتساعدنا باش نعرفوا بان الاسم مكتوب في المذكر، المفرد المذكر في لو ماسكولين سينغولير.
وفونوي الا مثلا ما كانش عندنا هاد لو شفنا غير هاد الكلمه فونوي وقالوا لنا واش فونوي كلمه ماسكولا ولا فيمينا، غادي نقولوا بانها كلمه في الماسكولا حيت مكتوبه ب او او اي ال. هاد الكتابه ديال ماسكولا بحال اللي قلنا في الاول. ناخذ الان كلمات في لو فيمينا المؤنث. une citrouille. une citrouille هي القرعه الحمراء. une citrouille. une citrouille فهنا كتبنا ب او او اي deux ال او حيت عندنا une. و citrouille c'est un nom féminin. citrouille عرفناها حيت une تنستعملوها بالنسبه féminin singulier المفرد المؤنث. ولا ما كانش عندنا هاد une فغادي نشوفوا citrouille باش كتسالي واش ب او او اي ال ولا او او اي deux ال او. citrouille كتسالي ب او او اي deux ال او يعني سي féminin المؤنث. une grenouille. une grenouille ضفدعه. une grenouille. la ratatouille. لا غاتاتوي هذه واحد الاكله فحال تكتوكه، قلبوا عليها في جوجل كتبوا لا غاتاتوي باش تشوفوا الصوره ديالها. لا غاتاتوي. لا غاتاتوي فهنا باش عرفنا بان هاد الكلمات مكتوبين في الفيمينا عرفناها بهاد الكتابه ديال اوي الكتابه الثانيه، وعرفناهم بون ولا. اون ولا كنستعملوا بالنسبه فيمينا سينغولير المفرد المؤنث. فكان هذا هو الدرس ديال اليوم. الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تشجعوني بلا جيم بلا كومونتير وبنشر القناه مع صحابكم مع العائله ومع الناس اللي باغيين يتعلموا اللغه الفرنسيه. ما تنساوش تنضموا لاباج والجروب ديالي فيسبوك اللي غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. شكرا بزاف على الدعم ديالكم ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. الى اللقاء.